تحيه parce que بدون محسنين كل on peut pas aller plus loin. Je profite de l'occasion, je remercie le docteur Ouslim pour l'aide qui nous a été, le docteur جدايني وكاع المحسنين. يعطيك الصحة. يعني من هذه المبادرات يعني تحفز باش يعني يقويوا المعنويات نتاعهم، خاصة انه نعرفوا انه هذا المرض نفسيا، جسديا، معنويا. بسم الله الرحمن الرحيم. بودي اولا اشكر جمعية التفاؤل وعلى راسها الدكتور سيدي على هذه الالتفاته وهذا التكريم الخاص بالمرضى وخاص بالمصلحه، خاصة ونحن على ابواب ذكرى المولد النبوي الشريف وذكرى اندلاع ثورة التحرير المجيده. هذا الشيء يحفزنا ويحفز الطاقم الطبي والطاقم الشبه الطبي وحتى الطاقم الاداري باش يزيد يعمل ويزيد يدير جهد كثير من اجل التكفل الحسن والتكفل الجيد لهذا النوع من مرضى السرطان. عدد المرضى المتواجدين حاليا؟ والله اكثر من 500 600 مريض. في 2019 سجلنا قرابة ان شاء الله. ونوليو كما كنا ونديروا الليل في الليل وما نبقاوش على الجزائر تاعنا، ما نبقاوش على الرايس، ما نبقاوش عليها. والله يستركم، والله يحل طريقكم، والله ينور طريقكم، والله يحفظكم، والله يعطيكم الصحة على صحة راكم تعاونوا المرضى. كان على بالك بلي كاينه جمعية تعاون المرضى؟ على بالي، بصح انا درت عند وحده وحده بلعت ما راش تتصل بيا وقال لي احنا غير نعاونوا مليا، وبلعت دارت هنايا في راسي. بصح حاجة مليحة كي درك حلوا جمعية جديده. حلوا جمعية جديده، بصح دروك نقول واحد يجي ولدي يجيب لي القصة تاعي ويجيبها لكم. ان شاء الله. متكفلين بك مليح حنا في المصلحة. اول مرة. اول مرة جيت. اول مرة جيت، الله يحفظكم. الاستقبال كان مليح، كلشي مليح. لا، الاستقبال مليح، رانا نستنوا الغنى. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. انت منين تسكن؟ نسكن ولاد الكحل. ولاد الكحل. كنت تسمع بهذه الجمعية، جمعية التفاؤل، عمرك ما سمعت بها؟ اسمع بس ما شفتهاش. شفتها اليوم. شفتها، الله يكون. ان شاء الله، هي راها في بني ساف وهي تساعد. يحفظكم، الله عليكم المصايب ولا الحرام، الله يحلي كلامكم ويعلي اعلامكم ويبعد عليكم اجيالكم. امين امين. ربي يبعد علينا البلاء ان شاء الله يا رب. شوف لي رئيس. امين. ما شافش. شكرا، بارك الله فيك. كانوا كيما هكا. بارك الله فيك. كانوا الجدود ديالنا كانوا كيما هكا، يخدموا الناس وكانوا يعاونوا الناس وكانوا. شكرا. donc هذه هي المليحه. ان شاء الله ربي يشفيك. هذه كي تدخل كيما هكا تداوي الناس. ان شاء الله. يكون مريض يبرا. ان شاء الله الحاج. ان شاء الله تقول لك الشفاء ان شاء الله الحاج. امين. ان شاء الله. الصحة والعافية ان شاء الله، يعطيك الصحة. ربي يبارك لكم في هذه الشهرية تاعكم، وهذا هو الصح. parce que شوف قد ما نديروا لكم المريض ايا كان. اسمح لي درك راني شفت بعيني وراها صاحبي. وال personnel سانتلي ال personnel تاع service نقولوا لي راني نقول لك ما شاء الله، من الطبيب حتى ال femme de ménage. الحمد لله. والله كيما نقول لك هذا الشيء يشرفنا. لا الحمد لله. ويزيد هذا الشيء اللي تقول فيه نتايا حنا يخلينا نزيدوا نديروا اكثر من هكذا. فهمت؟ معليش هو شوف كاين سكانر. انا dans 2 mois يجي سكانر. ونزيد نقول لك حاجة واحدة اخرى، هذا ال personnel انا رانا كاع خدامين في هذا. déjà هو باه اختار البلوزة البيضاء كرمو مولانا، علاش؟ في بني سعد. في داري. داري. تسكن في بني سعد؟ ايوا حنا رانا معاك في بني سعد. في داري، قولي لي جمعية تفاؤل. خلاص لازم تعرف ديري. شوف غنديروا خلي ال président تاعك هنايا عندنا. وراهم هما ثاني بالمساعده نتاعكم مع المؤسسة بلمزيتها هي تخدمكم، صح هما ثاني كثر خيرهم جاو يعاونوكم. نطلبوا لهم ان شاء الله ربي يوفقهم، وانتم ربي يجيب لكم الشفاء ان شاء الله، والشيء اللي يخصكم رانا هنا معكم باه ان شاء الله. حنا association نعاونوا les malades كيما انتم اخويا. لا حول ولا قوة الا بالله. وحنا ثاني نعاونوا في السكانر ونعاونوا في l'IRM ونعاونوا في les bilans كلش، d'accord، على حسب المستطاع. كاع ما نقول لك كاع، بصح ما تسالك. صحيح. D'accord.